نبحث الآن عن خصائص المادة. وجدنا من الخصائص الصلابة، وهي مقدار المقاومة التي يبذلها المعدن. وجدنا 10 مواد من خلال البحث، 10 مواد تعتبر هي مقياس للصلابة. أولها التلك وتنتهي بالألماس. أستاذ ياسر، ايش عندك الآن؟ عندنا بحث عن خصائص المواد من ناحية اللي هو الخشب والألماس والرصاص، من ناحية الطرق والسحب والقوة وكذلك الصلابة. أستاذ طلال، ايش عندك الآن؟ البحث عن مجموعة من المواد من ناحية قابلية للطرق والسحب ومعامل الصلابة والقوة. أستاذ سيف سلطان، مقطع الكاميرا الله يرحم والديك شوي بس. ايش عندك الآن؟ نبحث عن خاصية السترينج، المعادن. جزاك الله خير. أستاذ محسن، شو تسوي الآن؟ والله مطلوب مننا نشوف بعض المواد زي الخشب، زي الحديد، زي الألماس، كيف قوة الطرق فيها، كيف قوة السحب، كيف مستوى الصلابة، مستوى الفلكسبيليتي. شكرا لك، شكرا لك. أستاذ مشعي، ايش عندك الآن؟ نقارن بين المواد من حيث المرونة والطرق والسحب، نبحث باللغة الإنجليزية والعربية. الشيخ جوجل ما شاء الله حاضر بقوة. جزاه الله خير، يفتينا فتوى. 20 ونص جيجا باسكال. 220 ماذا 220 ونص يعني المعاونين هذا يعني ايش عندك الآن أستاذ سهل؟ جيجا باسكال. أستاذ سهل، هذا رجال كبير. شو تسوي الآن؟ حل مسألة الله يحفظه. عن ايش؟ عن الإجهاد، الانفعال ومعامل يوم. خلاص هذه اللي في الآلة. هذا صح. هذا الإجهاد. طيب بالنص بجيب لكم أسئلة أصعب منها. هذا الإجهاد. هذا كم جيجا باسكال يعني؟ لا أنت احسب 1 2 3 أحط لك فاصلة، 1 2 3 أحط لك فاصلة. صار عندك أنت هنا أنت قاعد تقول لي 220.5 مليون باسكال. إلا لو حبيتها بطريقتك حط فاصلة 2205 جيجا باسكال. إذا غلط طلع هو الحاسب. طيب هذا الحاسب. طيب ناصر هذا الحل صح. 220 ونص. أبو محمد، ايش عندكم الآن؟ ايش عندكم الآن؟ طلعت بالجيجا باسكال 220. حل مسألة 2 ايش تسوي؟ مشاورة يعني ولا؟ 0 صح 5 10. لا غلط. ليش؟